تخيل معايا طريق هادي جنب مقبرة صغيرة في ريف غرب فيرجينيا. لوحة فضية قديمة عليها نقش غامض بتقول: دفنت في مقبرة قريبة زونا هيستر شو. اعتبرت وفاتها عام 1897 طبيعية حتى ظهرت روحها لأمها، الحالة الوحيدة المعروفة التي ساعدت فيها شهادة شبح في إدانة قاتل. ده مش نقش من فيلم رعب، دي لوحة تذكارية حقيقية اتحطت جنب مقبرة الجرينبيري جوست. لفتة تاريخية بتقول إن ده كان الموضوع الوحيد في التاريخ الأمريكي اللي الأشباح كانت جزء من تحقيق جنائي، واللي خلت المحكمة تعيد فتح القضية وتحكم على القاتل بالسجن مدى الحياة. في أكتوبر 1896 بنت اسمها زونا هيستر اتجوزت واحد غريب اسمه إرمس أو تراوت شو، حد غريب من المدينة. لكن الأم ماري ما كانتش مرتاحة من الأول للجوازة دي. في 23 يناير 1897 الصبح شاب صغير كان بيشتغل في الزريبة دخل البيت يجيب طلبات لزونا، لقاها ميتة عند أول السلم. التقرير الطبي قال وفاة طبيعية، مخاض أو ذبحة قلبية. لكن بعد الجنازة رجعت ماري البيت، بس أول ليلة لقت حاجة غريبة. النور يلمع في أوضتها وبرودة تخترق الجو، وفجأة ظهرت زونا وبدأت تقول: تراوت اتخنقني، كسر رقبتي، كان متعصب علشان العشاء اتأخر. وبدأ الموضوع يتكرر كل يوم مع الأم ماري. كان شبح بنتها يظهر لها ويعيد نفس الكلام لمدة 4 أيام. في البداية راحت الأم ماري للنيابة وما صدقوهاش، لكن بعد تكرار الأمر وظهور تفاصيل جديدة من الشبح قررت النيابة فتح القبر وتشريح الجثة. وفي 22 فبراير 1897 أمرت النيابة بفتح قبر زونا. عملوا تشريح في مدرسة قريبة ووصلوا للحقيقة، وهي إن عظام الرقبة مكسورة بين أول فقرات، القصبة الهوائية مهروسة، وفي آثار ضغطة أصابع واضحة، يعني خنق متعمد. المحكمة اتفتحت في يونيو 1897. ماري قدمت شهادتها وحكت كل اللي سمعته من شبح بنتها، ودفاع إرمس حاول يخليها تبان مجنونة ويقول إنها بتتخيل كتير وإن كل الكلام ده كلام فاضي. لكن الأم ماري كانت ثابتة وما تراجعتش وحكت كل اللي الشبح قاله. القاضي ما قدرش يتجاهل التفاصيل. المحكمة خلال ساعة بس حكمت عليه بالسجن مدى الحياة. إرمس مات في السجن سنة 1900 ولا حد استلم جثته. أما ماري فضلت مع إيمانها بالشبح لحد موتها في 1916. القصة خلت اسم الشبح الجرينبيري علامة في التاريخ ونسخة نادرة، قانون أمريكي اتجرأ يسجن قاتل بكلام شبح. أنت بقى رأيك إيه؟ هل الشبح حقيقي ولا كره الأم لزوج بنتها مع موت بنتها دفعها لكده؟ وهل أنت مع اللي النيابة عملته ولا لأ؟ سيب رأيك في الكومنتات وما تنساش تتابعنا علشان القصص الجديدة. ولو عجبتك القصة ما تنساش تدعمنا بلايك. سلام.